أبشركم، أنا والبنات انطردنا من العرس عشان لابسين أبيض. واضح يخافون نخطف الأضواء من العروس. الحمد لله والشكر. يعني ما أدري شو أقول الصراحة، لا عرسهم يفتح النفس وكل وحدة قاعدة بكرسي ونفسها بخشمها. حسيت إني رايحة عزا، حتى البوفيه الأكل فيه قديم ومن أمس. أنا رايحة بس عشان أكل مجانا. أنا رحت أطق رقبة وأرقص قدام أم حبيبي عشان تخطبني لولدها. أقول لا تتملحين، ما يناسبك، من زينك. تعرفون أنا وحدة قالت لي تبي رقم مين؟ مين؟ بنتي عشان تخطبها. محسبتني أم عيال الغبية. ما ألومها، شكلك كنك مدرسة. أقول لا تخليني أقوم أعطيكي كفي طيرك.